ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله. ما شاء الله. الله أكبر. الله أكبر. ما شاء الله مولانا، ما شاء الله. نعم نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله. ما شاء الله. ما شاء الله. بارك الله. اهتزت يا مولانا هذه الطاعة، ما شاء الله. اهتزت مشاعر المستمعين، اهتزت ديار الهند بقراءة شيخ حرب، ما شاء الله، ونغماتك المتحركة الشجاعة الرائعة، ما شاء الله. ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. الله أكبر. الله الله الله. لله. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني. يا بني لا تشرك وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. سبحانك يا رب، ما شاء الله. أثلجت قلوب المستمعين وتحركت مشاعر المستمعين وتحركت قلوب المستمعين، ما شاء الله مولانا. اللهم زيدك.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. نعم. سلام. ووصينا الإنسان بوالديه. ايوه ما شاء الله. الوشم الجديد، الوشم هذا الزمان. الله يبارك فيك مولانا ما شاء الله. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن يا رب والله. وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. والله العظيم تحضر تحاضر مع المستمعين بكلام الله سبحانه الله. ما شاء الله مولانا. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. كبير ما شاء الله. الله أكبر. الله أكبر. ما شاء الله. والله العظيم مولانا سبحانك يا رب. ما شاء الله. ما شاء الله. الله يستصعب مثل هذه المقامات لا يقرأ أحد إلا أمثاله. ما شاء الله مولانا زدنا ربنا يبارك فيك. صحبتكم السلامة والعافية. ووصينا الإنسان بوالديه والله نعم. حملته أمه وهنا على وهن حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. إن شاء
مشوك يا عم، ما شاء الله مشوك، ما شاء الله. पैर नीचे करने पैर नीचे करने पैर नीचे نورتونا وشرفتونا. نورتم عاصمة الهند ما شاء الله ديارنا. لقد نورت هذه القاعة، لقد نورت ديارنا الهند، لقد نورت عاصمة الهند، وتنتشر قراءاتكم في جميع الأرض الهندية إن شاء الله. الله يزيدك ما شاء الله. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا تلاوة مبكية، تلاوة مفسرة، تلاوة رائعة، تلاوة جذابة. اللهم زيد يا مولانا ما شاء الله. واتبع سبيل من أناب إلي. صلوا على حضرة النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا النبي صلى الله على حبيبه. واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. الله أكبر. جميل ما شاء الله مستوى جميل. ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. مميز ممتاز ممتاز ممتاز. الله يا بني حافظ ما شاء الله. نعم نعم جدا. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها
يا بني إنما إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله ما شاء الله. تكبير الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله مولانا والله العظيم والله سبحانك يا رب. ما شاء الله. لقد اهتزت هذه القاعة ومثل هذه القاعات والحفلات والساعات التي قرأت فيها القراءات ما شاء الله يا مولانا سبحانك يا رب. إن الله لطيف خبير. ارحمني يا لطيف يا خبير. الله الله. يا بني يا بني يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن يا بني إنما إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله. منشاوي على الزمان منشاوي جديد ما شاء الله. ربنا ما شاء يبارك الله. ما شاء الله. فيك. الله يكرمك الله يبارك فيك. صحيح والسلامة والعافية. اللهم زيدك